السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير يا ربي. مرحبا بكم في قناتي، قناة فضاء امينه ديزاد. اللي دخلوا في قناتي نقول لكم مرحبا بكم، اللي مازالوا ما اشتركوش في قناة اشتركوا وفعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو تاعي مع صحاباتكم باش تكبر لمتنا. اليوم جيت معكم فيديو متنوع كله نشاط وحيوية، ودرت معكم الفطور تاع نصية رمضان الكريم، حبيت نشاركها معكم. و déjà راهي 15 يوم فاتت. كما راكم تشوفوا الجو راه مغيم. اول حاجة نضت الصباح اللي هي قلت اليوم ندير ال ménage للدار، نضت يعني كل طاقة وحيوية. درت يعني مسحت الغبرة كاول حاجة، ومن بعد وليت يعني نفرز الدنيا، ومن بعد مسحتها باش ندخلوا للكوزينه. كما قلت لكم لهنا دخلت مسحت يعني الطابله هذه تحكم les taches، عجب ما تصوروش كيفاه، ديما نمسحها و quand même. ولهنا جيت نعدل les banquettes تاعي وعدلت المخاد. ولهنا هاد المخاد ديما خويا يلعب بهم، انا نقلبهم argenté وهو يقلبهم doré، تسمى هما يمشيو يعني يشتي يلعب بهم ويشتي يكتب عليهم. كما راكم تشوفوا لهنا دخلت للصالو تاعنا، مسحتو فرست ال canapé تاعو وزدت مسحت الغبرة تاعو. يعني كل غبرة يعني كل يوم يعني نمسحوها، يعني مهما تمسحي ولا تقعدي راهي فيها الغبرة طول، يعني ما عرف مين جاي. كما راكم تشوفوا لهنا من بعد وليت رايحة نطلق الماء. لهنا استعملت الكريزيل هذا، حليت الطاقة مسحتها يعني من برا، يعني هكا صبيت عليها شوية ما تنحى الغبرة. surtout ليامات هذيك ما قلت لكم يعني صبت النو والجو مغيم وكلش، وانا عندي بزاف ما درتش ménage. ايا عزمت اليوم قلت والله ندير ال ménage، وكان ثاني ضياف، يعني لازم الانسان ديما يقوم بالحالة. كما راكم تشوفوا لهنا يعني بديت يعني نصب في الماء، يعني تعجبني يعني هكا، و surtout ما كي نلقى من بعد النتيجة، والنتيجة ديك يا ريت تقعد. كما راكم تشوفوا لهنا surtout كي يعودوا عندكم الاولاد، مهما تسيقي ولا تقعدي ولا تهضري معاهم ولا والو. كما راكم تشوفوا لهنا يعني قاعدة نخرج ثاني على البالكوات، يعني نسيق انا مين نسيق البيوت ولا نسيق البالكوات معاهم، لخاطر هما اللي يزيدوا يدخلوا الغبرة. مهما ما تمسح كما تمسحيهمش يعني الغبرة رايحة تدخل هكا، يعني الانسان يخفف. كما راكم تشوفوا يعني زدت جبت الماء هذا كامل باش نروحو نمسحو. كما قلت لكم يا ريت تقعد لنا النتيجة، يعني والله يا ما تقعد يعني ساعة ما تقعدش مع بعضها، ما تقعدش surtout كي يعودوا عندكم الاولاد. كما راكم تشوفوا وجيت لهنا نمسح بالممسحه هذه الممسحه مساعدتني بزاف، يعني نمسح بها يعني روعه و pratique يعني على الكيف. كما راكم تشوفوا لهنا مسحت يعني مسحت الدنيا كامل، عديت عليها باش يعني نروح ندير الفطور راح الحال. كما راكم تشوفوا نروحو كما قلت لكم الفطور تاعنا واش رايحين نديرو فيه، رايحين نديرو شخشوخه ونديرو جاري وطاجين الحلو. لهنا نحط انا طول هكا نبريباريهم في زوز مع بعضهم. كما راكم تشوفوا حطيت اللحم تاع الجاري، نزيد نحط اللحم تاع الشخشوخه. الشخشوخه اول حاجة واش درتيها البصله والثوم وحبه طماطم، رحيتهم مع بعضهم مليح، ونحط الملح وفلفل كحل، ونحط يعني الحمص والفلفل الحار. الشخشوخه كما تعرفوا راهي تجيب بالحار. كما راكم تشوفوا نحطوها تتقلى. لهنا ما نحطوش الزيت على خاطر باللحم، ما نحطوش حنايا الزيت كي يعود اللحم. اما الجاري ثاني كيف كيف ملح فلفل كحل واللحم والطماطم هذه هي اللي نستعملها انايا كاب. وعندنا حبه طماطم، عندنا الكرافس، عندنا الدبشه والبصله، نرحيهم مع بعضهم ونحطوهم يعني، ونحط معاهم الطماطم المصبره ونحطوهم هما ثاني يتقلاو. هذه هي يتقلى مليح، نزيد نحطوا له ربطه كرافس ومعاها شوية دبشه ونخليها تتقلى مليح ونمرقوها بالماء سخون. العين لهنا واش حندير؟ العين عندي لهنا حندير فيها شوية مشيمشه، وعندي فيها كيوي واناناس مجفين، يعني حنزين فقط بهما. والعين يعني صراحة نشتري كل عين ومهما نسخف عليها بصح كي نحطوها يعني ما عندي حاجة فيها. كما راكم تشوفوا لهنا ندير كيله مشكلة، كيله عين، يعني باش كي من بعد كي نكيلو السكر والماء تجينا قد قد. هنا كيله كما قلت لكم مشكلة. ولهنا بعد ما تقلت لي شوية شخشوخه رحت نمرقها بالماء سخون ونقفل عليها. لهنا باش اللحم يطيب لك اقفلي عليها ومرقيها بالماء سخون، كون تمرقيها بالماء بارد اللحم يعني لهنا يقرزل لك ما يطيبش. والجاري تاعنا ثاني كيف كيف يتقلى. انا حطيت العين المشيمشه والكيوي والاناناس يترنخوا في الماء سخون. نروحو نديرو التحلية تاعنا. التحلية تاعنا فيها اي نوعية تاع كاطو اللي عندك في البيت ديريه. انا عندي النوعية هذه درتها قسمتها بيدي فقط، يعني ما رحيتهاش، انا نحوس عليها كيما هاك. نقسمو بيدي كامل ونروحو نديرو الكريمة تاعنا. واش فيها؟ عندي فيها نصف اطرة حليب، عندي كيس flan تاع شيكولا، عندي ملعقتين كبار سكر حسب الذوق، عندي ملعقتين كبار مايزينا، وعندي مغرف كاكاو، لان الكاكاو انا عندي نوعية تاعو مليحة كما راكم تشوفوا، على بها حطيت مغرف فقط يعني قر كما راكم تشوفوا. لهنا عندي كمية من الشيكولا، الشيكولا في الاخير نحطوها، واي مسمى لهنا المهم عندك حطي فيها شيكولا وخلاص. كما راكم تشوفوا نخلطوا المكونات كامل مع بعضها ونحطوها على النار. كي يثقل الخليط نحيوها، هذه هي، وسما نبقاو نحركوا فيها باش ما تلزقش الاسفل. كما راكم تشوفوا لهنا بعد ما غلات وثقالت نحطوا الشيكولا ونحركوها ونجيبوا الكاطو هذاك اللي رحيناه اللي درناه بيدينا عفوا، نروحو نسكبوا عليه هذاك الخليط كما راكم تشوفوا. لهنا اسكبيه وما تخافيش، يعني حركية مع بعضهم. ونجيبوا ال moule تاعنا ونحطوه في وسطو كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. وهي دوك تنشف، يعني كما تعرفوا ال flan دقيقة ينشف. المهم تحكم روحها مليح باش تروحوا ديروا الطبقة الثانية. كما راكم تشوفوا نحاول نعدلها كبيدي، هاي نشفت، نعدلها كما هكا ونروح نديروا الطبقة الثانية. الطبقة الثانية واش فيها؟ عندي فيها 250 غرام كريمة سائله، عندي فيها 150 غرام شيكولا. لان نحطوا الكريمة السائلة تاعنا في الكاسرونه ورايحين نحطوها على النار يعني تغلي ونحيوها. لهنا كي غلات نحيناها ورايحين نضيفوا عليها الشيكولا اللي هي 150 غرام شيكولا، يعني لهنا ونخلطوهم مليح ورايحين نديرهم كطبقه ثانية للكاطو هذاك اللي درناه المرة الاولى. كما راكم تشوفوا لهنا كانت بردت شوية وحكمت روحها. جيت لهنا درت الطبقة الثانية، يعني التحلية ما شاء الله وسهلة. كما راكم تشوفوا لهنا وجات بنينه كما راكم تشوفوا. نحاول ثاني نعدلها على السطح، يعني ماشي حاجة بلاصة نقيسها وبلاصه ما نقيسهاش، نحاول نعدلها مليح ونخليها تبرد، يعني تحكم روحها مليح باش نقسموها. كما راكم تشوفوا انا درتها دوكا وخليتها من نهار الفطور وقسمتها هكاك حكمت روحها bien. كما راكم تشوفوا لهنا ثاني زدت رحت شدت اللحم تاعي لقيتو يعني محسوب طاب، مرقصو ثاني وحطيت له الطماطم، حطيت الفلفل حلو هذاك الصغير ونخليه ثاني يطيب. كما راكم تشوفوا هنا جينا للعين حطينا كيلتين ماء، كيله سكر ماشي كاملة، عندي قرفه وقرنفل ونجمه الارض. يذوب لنا السكر مليح ويهز الغليه تاعو، نضيفوا عليه المشيمشه ولا الكيوي والاناناس يطيبوا ثاني كيف كيف مع بعض، ومن بعد نضيف عليهم العين. كي دير هذيك الكشكوشه تاع البيضة اللي راكم تشوفوا فيها هكا الرغاوي هذا، نضيف عليها ملعقتين كبار ما ورد ونطفي. هكا كانت العين تاعنا واجدة. واش نروحو نديرو دوكا ال crème pâtissière اللي رايحين نديرو بها ال tartelettes. crème pâtissière لهنا واش حطيت فيها؟ عظمه كاملة، نصف اطره حليب، 2 مغارف كبار سكر حسب الذوق، وعندي 2 مغارف كبار نشا. نخلطوا المكونات كامل مع بعضهم على النار. كي يتقال الخليط تاعنا نحيوهم ونحطوهم في وعاء لهنا ونغطيوه ب papier film، ونخليوه يلامس يعني الكريمة تاعنا بال papier film باش ما ديرش القشرة هذيك، ونخليوها تبرد جيدا باش من بعد نسحقوها. بهذه الطريقة نروحوا للشخشوخه تاعنا. الشخشوخه تاعنا كانت تطفر، واش نديروها؟ نرشها بالماء فقط وندير لها الزيت، نحطها تفور المرة الاولى، المرة الثانية ماء وملح، المرة الثالثة راس المرقه مع الزبدة والماء الملح والفلفل، نحط لها شوية طماطم باش تجي حمراء، ونحطها تفور المرة الاخيرة وخلاص. لهنا crème pâtissière تاعنا كانت بردت، نحط عليها crème chantilly، نطلعها مع بعضهم جيدا ونروحو نزينو بهم ال tartelettes تاعنا. ال tartelettes تاعنا كنت خدمتهم من قبل، يعني في قبل رمضان، وخبيتهم يعني لوقت الحاجة. اليوم جبتهم ونروح ندير شيكولاته الطلاء، يعني هذه نديرها كطبقه في الوسط، نحاول نمشيها وندير ال crème chantilly تاعي طلعناها مع ال crème pâtissière، نديروها يعني نزينو بها. هنا ما فهمتش هذه على درتها كيما هكا يعني بعد رحت عاودتها ما عجبتنيش شكلها. كما راكم تشوفوا لهنا ثاني نزيد نعاود ندير معكم وحده، درت لها الشيكولا، نزيد ندير الكريمة اللي درناها مع بعض. ونزينوه باي فاكهة عندكم في البيت. لهنا زينتها بشوية banane وشوية fraises فقط، جات ما شاء الله. كما راكم تشوفوا لهنا نروحو نديرو السلطة مع بعض. انا نحب نزين السلطة بصح لكن ما يكفينيش الوقت، مهما كما راكم تشوفوا لهنا راح الحال خلاص وانا قاعدة نصور. ممكن تعرفوا كيما يعود الانسان يصور ويروح الحال. كما راكم تشوفوا درت ال macédoine تاعي وحندير عليه كطبقه ثانية مايونيز، ونحط يعني السلطة الفينيغرات اللي كنت درته معاكم في الفيديو الاول تاع روتين اول رمضان. درته معاكم. خاطرش السلطة نحبها بالفينيغرات، ما نشتيهاش شايحه، نشتي نخلط لها يعني كما راكم تشوفوا هكا. نحاول نزينها بشكل بسيط فقط، يعني محلاها تكون سلطة يعني simple كما راكم تشوفوا لهنا. ولهنا قريب يأذن الاذان، ورحت نجري باش نوجد يعني واش حنقدم الصينية تاعي. ولهنا الشخشوخه يعني اخر حاجة درنا شخشوخه، خلينا جمرناها ونحط لها الزبدة يعني الحرة او الزبدة ستار ولا اي زبدة يعني عندها ال goût مليح. وهكا كانت الصينية تاعنا، جات الشخشوخه ما شاء الله. ربي يحفظك امي ويخليك لينا ان شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا لهنا جاري وعين وبوراك وشوية حميص، هذا مكان. وجينا للتحليه تاعنا اللي درناها مع بعض، درنا les tartelettes جاو ما شاء الله. ودرنا التحلية هذه كما نقول لكم ما عنديش نقول لكم غير جربوها. وشوية صامصه وهكا شربت القهوة بعد يوم يعني ملي نضت الصباح وانا واقفة على رجليا حتى لليل. بعد ما استغسلت يعني جبل تماعن، ماشي ماعن برك، جبل يعني ما عنديش نقول لكم، حبيتش نخلعكم. كما راكم تشوفوا هنا قسمت معكم les tartelettes والتحليه ثاني كيف كيف. نتمنى كنت خفيفة عليكم، نتمنى الفيديو تاعي يعجبكم، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو تاعي مع صحاباتكم باش تكبر لمتنا. مع السلامة.